دعونا بنعمة الرب نقرأ بعض الكلمات من كلمة الله من رسالة كورنثوس الثاني والإصحاح 5 ابتداء من العدد 10. لأنه لابد أننا جميعا نظهر أمام كرسي المسيح لينال كل واحد ما كان بالجسد بحسب ما صنع، خيرا كان أم شرا. فنحن عالمون مخافة الرب نقنع الناس، وأما الله فقد صرنا ظاهرين له، وأرجو أننا قد صرنا ظاهرين في ضمائركم أيضا، لأن لسنا نمدح أنفسنا أيضا لديكم، بل نعطيكم فرصة للافتخار من جهتنا ليكون لكم جواب على الذين يفتخرون بالوجه لا بالقلب. لأننا إن صرنا مختلين فلله، أو كنا عاقلين فلكم، لأن محبة المسيح تحصرنا، إذ نحن نحسب هذا أنه إن كان واحد قد مات لأجل الجميع فالجميع إذن مات، وهو مات لأجل الجميع كي يعيش الأحياء فيما بعد لا لأنفسهم بل الذي مات لأجلهم وقام. إذن نحن من الآن لا نعرف أحدا حسب الجسد، وإن كنا قد عرفنا المسيح حسب الجسد لكن الآن لا نعرفه بعد. إذن إن كان أحد في المسيح فهو خليقة جديدة، الأشياء العتيقة قد مضت، هو ذا الكل قد صار جديدا. ولكن الكل من الله الذي صالحنا لنفسه بيسوع المسيح وأعطانا خدمة المصالحة، أي أن الله كان في المسيح مصالحا العالم لنفسه غير حاسب لهم خطاياهم، وواضعا فينا كلمة المصالحة. إذن نسعى كسفراء عن المسيح كأن الله يعزف بنا، نطلب عن المسيح تصالح مع الله، لأنه جعل الذي لم يعرف خطية لأجلنا لنصير نحن بر الله فيه. آمين. يا أبانا السماوي نشكرك ونعظمك، نباركك لأنك لم تتركنا في ضياع وتياه وموت، ولكن يا رب أتيت إلينا إذ ونحن بعد أعداء صالحتنا معك. شكرا لك يا سيدنا الرب لأنك صنعت العمل كاملا على الصليب. ساعدنا يا رب لكي ندرك ما صنعت من أجلنا، ساعدنا يا رب لكي ندرك مسؤوليتنا بأن نحمل هذه الرسالة ونرسلها للملأ لكل إنسان ليعرف الجميع بأنك أنت الإله الحي الذي أحببتنا وصالحتنا وأعطيتنا خدمة المصالحة. كلمنا في هذا اليوم يا رب، لأن نحتاج إلى صوتك لا إلى كلمات وفلسفات بشرية، ولكن نريد الروح القدوس أن يكلم قلوبنا لكي يا رب فعلا نرتاح في سماع صوتك. ولاسمك يا رب نعطي المجد والكرامة إلى الأبد. آمين. آمين. تفضل سيد. آمين. لو سألت اليوم أخذت مايكروفون ورحت على الشارع وسألت أي إنسان شو أعظم خبر أو بشرى بتحب تسمعها، تفتكروا شو أكثر الأجوبة راح تكون؟ أنا بشوف إنه اليوم على التي في بيعملوا هيك أحياناً، بياخذوا الميكروفون وبينزلوا على الشارع بيسألوا الواحد شو رأيك بالموضوع الفلاني أو شو رأيك بالموضوع الفلاني، كل واحد عنده رأي. لو بنعمل نفس الشيء ونسأل الإنسان طيب أنت شو رأيك؟ شو أعظم بشرى بتحب تسمعها؟ أنا بقول لك حوالي 90% من الناس إذا ما أكثر راح يمكن يقول لك إني أربح مليون دولار مثلاً، أو مثلاً إني اشفى من مرض معين، أو مثلاً إني انجح في موضوع معين. وهذا مش غلط، النجاح في الحياة الأرضية مش غلط، ولكن في شيء عظيم، لكن في شيء أعظم، في شيء أفضل. كله بيعتمد على كيف تنظر للنجاح، كيف تنظر لأمور الحياة. هل تنظر إليها بكيف الله يرى الحياة، أو تنظر إليها كيف البشر والإنسان يرى الحياة من أي منظار؟ شو نوع العوينات أو النظارات اللي أنت لابسها؟ هل هي نظارات تنظر لأمور الحياة بمنظار إلهي،
أو هي نظرات تنظر لأمور الحياة بالأمور الأرضية. 90% من الناس إبليس بيشغلنا في أمور الحياة. تعودنا نسمع أن الرب يسوع المسيح إجا وصالحنا مع الله. تعودنا نسمع أن الخلاص الرب يسوع المسيح حققه بدمه على الصليب. وأصبح هذا الخبر وكأنه شيء اعتدنا أن نسمعه، ولكنه هو أعظم خبر وجد للإنسان، أعظم خبر أخذته البشرية، أعظم رسالة وصلت للإنسان، أنه الإنسان البعيد الذي في وضع عداء مع الله قد تصالح مع الله. يد الله امتدت من السماء إلى يد الإنسان الخاطئ الضعيف لكي يصالحه مع ذاته. أعظم خبر لما الرب يسوع المسيح ولد، لما الملائكة بشرت في ولادة الرب يسوع المسيح، شو كان عم بيقول؟ هانذا أبشركم بفرح عظيم يكون لجميع الناس. طب شو الفرح العظيم؟ شو هاي البشرى العظيمة جدا اللي فاقد كل شيء في الكون؟ هل رح نتحرر من العبودية للرومان؟ هل رح نتحرر؟ الإنسان عم يفكر إنه هلا أنا رح أعيش بسعادة، هلا أنا رح شو رح يصير معي؟ ولكن ولد لكم اليوم في مدينة داود مخلص، شخص يستطيع أن يصالحنا مع الله. أكبر غباء وأكبر عمى روحي هو الإنسان ما عارف أنه هو في عداوة مع الله، لم يدرك بأنه في عداوة مع الله، لأنه يظن بأنه يعمل الشيء الصالح، يظن بأنه هو يستطيع أن يرضي الله بما يفعله، يظن بأنه هو ما عم بيأذي الناس. تحكي مع الناس بيقول لك أنا ما عم بأذي حدا، أنا مش عم بعمل أشياء اللي هي بتأذي شخص آخر، وبالتالي أنا علاقتي مع ربي كويسة. وينسى بأنه وضعه الطبيعي هو في عداء مع الله، لأننا جميعا ولدنا في الخطية، ولا يمكن أن يكون هناك مصالحة وشركة بين النور وبين الظلمة، لا يمكن. وإن كان الله نور والإنسان يعيش في ظلام، لا يمكن أن يجتمعا مع بعض، لا يمكن لهذه المصالحة أن تكون إلا أن يكون نور في وسط الظلام. فأعظم خبر هو المصالحة مع الله. بالأعداد اللي قريناها بتقول أي أن الله كان في المسيح مصالحا العالم لنفسه غير حاسب لهم خطاياهم. الرب يسوع المسيح قدم هذا الثمن، غير حاسب خطايانا. أعظم خبر للإنسان هو اللي قدمه الرب يسوع المسيح، إنه مد إيده حتى يصالحنا معه. بالآية اللي بعدها بتقول لأنه إن كنا ونحن أعداء، إن كنا ونحن أعداء يعني وضعنا الطبيعي نحن أعداء، وإن كنا ونحن أعداء قد صولحنا مع الله. إذن المصالحة شيء عظيم جدا وشيء مكلف جدا. المصالحة شيء عظيم وهي في قلب الله، ويريد أن يصالح الإنسان مع ذاته. يريد الله أن يصالحنا مع شخصه، يريد أن يصالحنا لكي يكون لنا شركة معه، لكي يكون علاقة بيننا وبين الله. ولكن هذه المصالحة لم تأتي مجانا، ولكن هناك كلفة، هناك ثمن لهذه المصالحة. بكولوسي بيقول وإذ كنتم أمواتا في الخطايا. إذا الوضع الطبيعي مثل ما حكيت قبل هو الموت، هو العداء. بيقول عنهم وإذ كنتم أمواتا في الخطايا وغلف جسدكم. شو يعني غلف جسدكم؟ يعني بدون عهد، ما يكون علاقة مع الله، بدون عهد بينك وبين الله يا إنسان، ما في علاقة بين الإنسان وبين الله. يقول أحياكم معه مسامحا لكم بجميع الخطايا، يعني ما في شيء مخبى،
كله الرب دفع ثمنه على الصليب بجميع الخطايا. ولكن هيدا البر اللي ألبسنا إياه الله، هذه المسامحة كانت إلى كلفة، وهيدي الكلفة بيقول عنها هون: وقد رفعه من الوسط مسمرا إياه في الصليب. إذن كان في ثمن لهذه المصالحة، وهذا الثمن شو هو؟ موت الرب يسوع المسيح على الصليب. كان هناك كلفة وثمن لعمل المصالحة. لما بيقول غير حاسب لهم خطاياهم، مش معناتها أنه بس الله اجى على الإنسان وسامحه، لا، ولكن هناك كلفة للمصالحة، هناك ثمن للمصالحة. والرب يسوع المسيح قال: أنا بدفع هذا الثمن اللي هو الصليب. لكن ربما يقول شخص: طيب ليش الرب سمح بأنه هيك يصير؟ ليش الرب سمح بأنه الخطية تدخل؟ ليش الرب سمح بأنه الإنسان يصير بعداء وبعد وموت عن الله؟ ما كان بيقدر يوقف هذا الموضوع من قبل؟ الله يستطيع كل شيء، ولكن الله لا يريد أن يأخذ الحرية من الإنسان، لا يريد أن يسلب الإنسان حريته في القرار. يريد أن الإنسان يتبعه بكامل إرادته، بكامل حريته. يريد أن الإنسان يحبه بكامل حريته. لا يريد أن يفقد الإنسان هذه الحرية، وإلا بنكون مثل أدوات الأكروباتس في يد الله. ولكن الله يريدنا أن نكون متصالحين معه، يريدنا أن نحبه من القلب، يريدنا أن نتبعه بقرار شخصي. لا يريد ببغاء ناس بس بدها تتبع الرب لأنه تعودت هيك، لأنه برمجت هيك، ولكن الله يريدنا أن يكون لنا شركة معه بإرادتنا الشخصية، أن نختار أن نكون أولاد الله. لذلك لم يحرم الإنسان من اختياره في أن يطيع الله أو يعصى الله، في أن يرفض الله أو أن يقبل الله. لذلك الفرصة مفتوحة، لذلك المجال مفتوح، ولكن الذي يرى خطورة الأمر هو الله. لذلك هو اللي أخذ الخطوة الأولى في المصالحة، هو المبادر في المصالحة، هو الذي لم يترك الإنسان يتخبط في الموت، يتخبط في البعد، هو الذي يرى الصورة كاملة. ماذا يحدث بهذا الإنسان في البعد عن الله؟ لذلك تجسد الرب يسوع المسيح وأهين من الإنسان، الخالق يهان من المخلوق لكي يعطينا الفرصة الثانية لكي نتصالح معه ويرجعنا إليه. هلا المصالحة أو عمل المسيح، عمل الصليب، لم يكن شيء في الزمان، لم يكن شيء غير معروف عند الله، لم يكن شيء الله تفاجأ فيه منه الإنسان خطي. لا، الله كان يدرك تماما ماذا سيحدث. لذلك في بطرس بيقول sorry, I'm trying to read it. بيقول: بل بدم كريم كما من حمل بلا عيب ولا دنس، دم المسيح معروفا سابقا قبل تأسيس العالم. أحيانا نفكر فيها، يعني معقول الله قبل ما يخلقك يخلقني، قبل ما يخلق الإنسان وقف هيك عم يفكر وشايف الصورة كاملة قبل ما يخلق الإنسان. بيقول: طيب هذا الإنسان رح يخلق، ولكن إبليس رح يغر ويغش هذا الإنسان، وهذا الإنسان رح يقع في الخطية. طيب إذا الإنسان رح يقع على جهنم، أنا رح يكون لي شريكي مع الإنسان ولا ما رح يكون لي شريكي مع الإنسان؟ لذلك الله قبل أن يعلن غضب الطوفان على الجنس البشري أعد فلكا لنوح. الله قبل أن يعرف أن الإنسان سيخطئ ويرفضه ويكون مصيره الجحيم أعد الصليب للإنسان، أعد خلاصا للإنسان لكي يلجأ إليه، أعد قارب نجاة، ملجأ. لذلك الله بيقول: دم الرب يسوع المسيح ليس شيء صدفي في الزمان، وليس شيء غير لأن الإنسان أخطأ، ولكن كان في قلب الله يعرف ويدرك، وفي مخطط الله الذي يعرف كل شيء. لذلك يكون معروفا سابقا قبل تأسيس العالم.
هو يدرك تماما ماذا سيحدث، ولذلك حضر وأعد خلاصا كاملا لكي يصالحنا مع شخصه ومع ذاته، لكي يقربنا إليه ويصالحنا معه. نعم هناك كلفة، ولكن الرب يسوع المسيح دفع الثمن كاملا على عود الصليب. طب السؤال، كيف يتصالح الإنسان مع الله؟ كيف أنا فيني أكون من إنسان عادي لإنسان إلى علاقة مع الله ومصالحة معه؟ الجواب بسيط جدا، وأكيد كلنا بنعرفه، أن نقبل المسيح. أن نقبل المسيح مخلص شخصي. قل له يا رب أنا مش قادر إني أرضيك كاملا، لأني أنا إنسان ميت، والإنسان الميت لا يستطيع أن يحيا، لا يستطيع أن يفعل، لا يستطيع أن يتكلم، لا يستطيع أن يعمل شيء لكي يرضي الله. ولذلك كل ما علينا أن نقبل عمل المسيح من أجل كل واحد فينا، وبالتالي نحصل على الخلاص. لذلك يقول: وأما كل الذين قبلوه فأعطاهم سلطان أن يصيروا أولاد الله. كلمة أولاد الله ليست كلمة يعني مجازية إنه لنا علاقة مع الله. كلمة أولاد الله كلفت الصليب. كلمة أولاد الله كلفت الكثير، رفعت الإنسان من الموت، من الشخص الإنسان الطبيعي، الإنسان الخاطئ، الإنسان الميت، الإنسان في الظلام، لكي يكون له شركة مع الحياة. أنه الله الحي الذي لا يمكن أن يموت، طبيعة الله الكاملة خالق السماء والأرض، نحن نشترك فيها. لما بيجينا ولد، بيجي ولد إنسان، ما هيك؟ بيجي ولد مثلنا من طبيعتنا. لما بنولد الله يصير عندنا طبيعة الله، نشترك في هذه الطبيعة الإلهية، يسكن فينا الله بالروح القدس، نصبح أولاد، لنا شركة مع الله، لسنا كالباقين. مشان هيك نقول: إن كان أحد في المسيح فهو خليقة جديدة، الأشياء العتيقة هو ذا الكل صار جديد. هيدي الولادة الثانية، طبيعة جديدة تختلف، سيادة جديدة، قيادة جديدة، روح جديد في الإنسان المؤمن. كلمة ولادة، أصبحنا أولاد الله، ليست كلمة إنه نحن صرنا مخلصين وخلص، ولكن طبيعتنا تختلف. ليست طبيعة تشتهي وتريد أن تفعل الشر والخطية، ليست طبيعة تريد أن تنتقم وتريد أن تفعل ما يرضي إبليس، ولكن طبيعة تريد أن ترضي الله، طبيعة تريد أن تحب كما يحب الله، طبيعة تريد أن تغفر وتسامح كما يغفر ويسامح الله. ليست من ذاتنا، ليست من متانة الموت الذي فينا، ليست من الجسد الذي فينا. نحن لا نستطيع بقوتنا ولا بتقوانا، ولكن هذا ما فعله عندما نتصالح مع الله، عندما نقبل الرب يسوع المسيح ويسكن فينا الله بالروح القدس، نتغير من الداخل، يعطينا قوة جديدة تستطيع أن تنتصر بقوة الرب يسوع المسيح. في بطرس بيقول: أنتم الذين محروسون بقوة الله. بقوة الله نحن محروسين. القوة التي أقامت الرب يسوع المسيح من الأموات، هذه القوة تعمل فينا. نحن بدون هذه الشركة، بدون هذه المصالحة، بدون الخليقة الجديدة، بدون الطبيعة الجديدة، بدون الولادة الجديدة، نحن أموات، لا نستطيع أن نرضي الله. والله يعرف هذا، لذلك تنازل ومد يده وأعطانا من ذاته، أعطانا من حياته، أعطانا ونفخ فينا من روحه لكي يسكن فينا ويعطينا هذه، يحيينا من جديد. وهذا ما تفعله الطبيعة الجديدة، ولدنا من جديد. هذا ما فعله يسوع على الصليب، ولدنا من جديد. هذا ما فعله يسوع عندما خلقنا خليقة جديدة. لا نعيش
حسب السيادة القديمة، الإنسان القديم. دائما ذكر حالك إنه الأشياء العتيقة، رفقات القديمين، العادات القديمة، الأمور التي لا ترضى الله القديمة قد مضت. كل هذا نعرف قصة القديس أغسطينوس، كان عايش في الزنا والفساد حسب شهوة هذا العالم، ولكن في اليوم الذي تقابل فيه مع الرب يسوع المسيح وولد من جديد وحصل على الولادة الجديدة وسكن فيه الروح القدس، تغير وأصبح طبيعة جديدة. الرفاق القديمين وراه، أغسطينوس تعال تتذكر أنا فلاني، أنا اللي كنت معك، أنا صديقتك، أنا. قال أنت مع مين عم تحكي؟ قالت له مع أغسطينوس. مش أنت أغسطينوس؟ قال له لا، أغسطينوس اللي بتعرفيه مات. هذا إنسان جديد. أنا وأنت لما قبلنا المسيح خليقة جديدة. لا نخلي الأمور القديمة تركب علينا وتضل تعلق فينا. فك الربط القديمة. let go. حلت السماء مع الرب. عيش في حرية أولاد الله. عيش في حرية الطبيعة الجديدة. عيش في حرية الخليقة الجديدة. عيش في حرية الانتصار. الله لم يأتي لكي يدربنا لكي نكون أفضل، ولكن عمل المسيح مثل ما حكى وسيس لويس مرة، قال مش عم درب الحصان ليقفز خطوات أعلى، ولكن أتى لكي يعطينا أجنحة جديدة تطير وتحلق فوق كل تجارب وضعفات هذا الإنسان القديم. هذا هو الإنسان الجديد الذي يريد أن يعطينا إياه الله، خليقة جديدة. ثمر هذه الخليقة الجديدة، ثمر هذه الطبيعة الجديدة، ثمر المصالحة مع الله. عندما نتصالح مع الله هناك ثمر للحياة مع الله. لا تستطيع أن تكون لك حياة ولا يوجد ثمر، لا تأكل ولا تشرب ولا تتنفس ولا تصنع أي شيء وتقول أنا حي، أنت ميت. ولكن هناك علامات للحياة، هناك ثمر للحياة. أول ثمر للحياة مثل ما حكى هون، بيقول الله أعطانا خدمة مصالحة، الله يعز فينا، الله يتكلم من خلالنا. بيقول إذن نسعى كسفراء عن المسيح كأن الله. شوف شو عم يحكي، مش أنت يعني بس تحكي كلمات، كأن الله يعز بنا. يعني نحن البوق الذي يبوق فيه الله. عندما نؤمن وعندما نتصالح مع الله يستخدمنا كبوق. هو نحن الأداة الذي نأخذ صوت الله، هذا العمل العظيم الذي عمله الله، ويبوق من حياتنا وفينا ومن أفواهنا ويقول تصالحوا مع الله، تصالحوا مع الله. يقول يا إنسان هناك خبر صار، يا إنسان هناك خبر عظيم. ما هو هذا الخبر العظيم؟ هناك مصالح، هناك حياة أبدية، وأنت يا إنسان مدعو إليها. العالم لا يعرف ولا يرى وإبليس يريد أن يحجب هذه الحقيقة عن البشر. لذلك كل واحد منا الله من خلاله بده يحكي. مشان هيك الله حطك في العائلة اللي انت فيها، مشان هيك الله حطك في المجتمع اللي انت فيه، مشان هيك الله خلاك تعيش في المكان اللي انت فيه، مشان هيك الله خلاك تعيش في الزمان اللي انت فيه، لأنه بده صوته يوصل لهدول الناس اللي حواليك، لأنه نحن صوت الله. أرجوكم ما تخلوا هذا الصوت يخفت، ما تخلوا هذا الصوت يحكي رسالة غلط. لكن دائما نتذكر كل كلمة بتحكيها خليها تكون صوت الله، كلمات الله. الله يعز فينا، الله بذاته يعز في كل واحد فينا. ما تخلي الفرصة تروح. قل له يا رب انت بتحكي فيني، انت اعطيتني هذه الشهادة،
أنت أعطيتني هذا الامتياز، ما بس صالحتني، ما بس قربتني، ولكن أعطيتني هذا الامتياز أن أكون صوتك تتكلم من خلالي للناس. نعم، الله يعز فيك وفيني، وهذه مسؤولية وامتياز أن نكون صوت الله للعالم. الثمر الثاني أن نكون رسالة الله للعالم، أن نكون رسالة الله للعالم. المؤمن لا يحمل الرسالة، المؤمن لا يحمل رسالة يقدمها للإنسان، ولكن المؤمن هو الرسالة. المؤمن هو الرسالة. عندما نعيش نحن رسالة. أنتم رسالة المسيح المقروءة. أنتم رسالة المسيح المقروءة لجميع الناس. شو هالرسالة بدها تشوف؟ تعرف كل واحد بيقرأ رسالة على كيفه، بس أنت وأنا كيف نعيش؟ كيف رسالتنا؟ كيف الناس تقرانا؟ هلا بيطلعوا عليك وعلي، بيطلعوا هيك يقولوا فعلا هيدي رسالة تعكس السماء، هذه رسالة بتعكس قلب الله، هذه رسالة بتعكس صوت الله، هذه رسالة بتعكس فكر الله. ولا نحن عثرة يقول إذا كان المسيحية هيك، كم مرة بتسمعوها؟ إذا كان المسيحية مثل فلان أنا ما بدي أصير مسيحي. إذا كان فلان مسيحي ومعك بالكنيسة أنا ما بدي هالمسيحية كلها. هيك رسالتنا. روح على الشرق الأوسط واسأل أي شخص من خلفية أخرى شو هي المسيحية؟ يقول لك المسيحية تسمح لك تشرب، تسمح لك تزني، تسمح لك تعمل بدك إياه. فلات، فساد. هيدي الرسالة اللي عم يقدموها المسيحيين اليوم. دوري ودورك مسؤوليتنا كبيرة كثير. مسؤوليتنا كبيرة كثير. إنه نعكس رسالة المسيح. يسوع يكتب في حياتنا، ليست على ألواح حجرية ولكن على قلوب لحمية. يكتب فينا في كل خطوة ما يريد أن يرسله إلى العالم الذي محيطين بكل واحد فينا. رسالة. ثالث ثمر نحن رائحة المسيح. ما هيك تقول؟ أنتم رائحة المسيح الزكية. اللي يا رب ساعدني يكون هالرائحة الزكية، ما تكون رائحة نتاني، ما تكون رائحة موت، ما تكون رائحة خصام، ما تكون رائحة قتال، لكن يا رب رائحة سلام، رائحة فرح، رائحة سرور. إن هذه ريحة صورتك، الناس تشتم ريحتك فيني. مرة في شخص قال لما راح على هولند في حديقة للزهور مليانة زهور كلها بتمروا فيها، ريحة الزهور بتعبيك، بتملأ كيانك. قال لما واحد بيطلع منها بيتقابل مع شخص ثاني بيقول له أنت أكيد كنت في هذيك الحديقة لأنه ريحة الزهر عليك. هل نحن مع يسوع وريحته فينا؟ شوف إذا بتبعد، لو كنت مؤمن إذا ما عندك شركة معه، لو انك عايش بهولندا، اذا ما بتروح على الحديقه ما رح تدخل فيك هذه الريحه. ولا بتؤمن بتيجي على الكنيسه وبتقدم كل اموالك، اذا ما عندك شركه قويه وخاصه مع الرب يسوع المسيح هو مصدر الريحه، ما رح تطلع ريحتك ريحه المسيح. رح يمكن تطلع ريحتك ريحه خصام في البيت مع زوجك مثلا، او عياط، او مع الاولاد، او في العمل، او في الشغل، شو ما بدك تقول. هذه الريحة مصدرها يسوع، وبدون شركة مع يسوع ما راح تتغير ريحتنا. ما عندنا ريحة نحن، ما عندنا شيء، ولكن هو المصدر. أنتم رائحة المسيح الزكية. بشي وارفع راسك قل يا رب بدي ريحتك فيي، بدي الناس تشتم هذه الريحة اللي في حياتي في كل ما أفعله، مش ريحتي أنا. تعرفوا كل واحد ريحته طيبة بفكره. يعني إذا أنا بيجي على حالي أنا عم بعمل صح
فانا يعني فكري انا انه انا عندي احسن ريحه، احسن عقل، احسن فكر، احسن شيء اللي عم بعمله انا. ولكن لما الناس بتشمها ريحه موت، كل شيء فينا موت نتاني. ولكن الريحه الذكيه من فوق، من يسوع، لما نشترك معه وندخل بشركه معه تطلع ريحتنا حلوه، تطلع ريحتنا ريحه يسوع، ريحه الزهور. هيدي بشرى ساره، هيدي رساله حلوه، هيدي ريحه حلوه. خبيها لحالنا؟ خبيها لحالنا ولا بنقدمها للناس؟ اعطانا، شوف الامتياز، شوف الرب يسوع المسيح بده يكافينا، بريد يكافينا. مشان هيك يقول صالحنا واعطانا خدمه المصالحه. ما بس صالحك، قال لك حبيبي انا ما بس خلصتك، هي النعمه، هيدي النعمه. شوف الرحمه انه انا ما رح دينك، الرحمه اني انا ما بدي دينك، اوكي انت عملت غلط وانا سامحتك. ولكن النعمه تسمو على الرحمه انه انا ما بس سامحتك، انا بدي كافيك، بدي اعطيك جائزه، بدي اسويك ابني، بدي اعطيك مكافاه كليل في السماء. لذلك اعطانا هذه الخدمه، اعطانا هذه المسؤوليه، خدمه المصالحه، لكي نحمل هذه الرساله، لا نخليها معنا. عيب علينا اذا نخلي هذه الرساله معنا. في سفر الامثال بيقول ملعون من يحتكر الحنطه، يعني اللي عنده وبيحتكره ما بيشاركه مع غيره، ملعون هذا الانسان. اللي بيخبي هذا الكنز له هذا مش كويس. لكن لازم نشاركه، الله اعطانا لكي نعطي. عشان هيك رح اتكلم عن بعض الاشياء اللي بتساعدنا حتى ندرك اهميه هذا الموضوع، حتى تكون دافع في حياتنا لكي نعمل في خدمه المصالحه. اول وحده بيحكي عنها بالاعداد اللي قبل هون اللي قريناها، بيقول لان محبه المسيح تحصرنا. شوف هالكلمه، يعني انا لما بفكر فيها بقول محبه المسيح تحصرنا، يعني محبه المسيح تأسرني، يعني محبه المسيح مش قادر اتفلت منها، مثل جنازير، مثل شيء ماسكني. هي المحبه مش قادر اتركها، مش قادر ما افكر فيها، مش قادر اني ما اطيع هذا الشخص اللي حبني، مش قادر ما اخدم هذا الشخص اللي حبني لهذه الدرجه واعطاني ان اتصالح معه، واعطاني ما لم استطع ان اعمله، واعطاني ما لم اقدر ان افعله. هيدي نتيجه شو؟ ليش عمل هيك؟ محبه محبه محبه، احبنا الى المنتهى. هذه المحبه التي تحصرنا. مشان هيك بيقول لأن محبة المسيح إذ نحن نحسب هذا أنه إن كان واحد قد مات لأجل الجميع